ممشت ولا مودام شاني ليموني وذان ماني غستفدن سي القفاث ذي المساعدات إذا سنديوسين. سي بن عيسى شك وتواريخ سي الصباح تقيم دكمشانا ما ندورنش عجبيهم شانا ليس من ميزن سبحان الله دوك زرعون صافي انا سعين الاطلس السمازيق انا ستاوين نزدنيتي عجبان غومشانا الفاقد المحسنين فاقد المساكين الرود الحوايج الزاد يعجبني سنة التصريح المساكين قبل زريخش كتكلافد وني دغيس نتاع ماضاس داما عجبيه المنظر يا الطاس واش تاع ماضاس نتكلافد سوا عمر يشت كوبا اشي حق سيدار بسم الله. السلام عليكم. كنشكروا جمعية سفينة الخير اللي جات من الناظور ودارت مبادرة مزيانة، مبادرة فيها الخير للناس، وكنشكروا الناس اللي دعموا هذه الجمعية وجابت لهاد الناس هادو الضعفاء ديال الأطلس ديال الإقليم ميدالت وجابت لهم كل ما هو فيه الخير. جابت المنطاد، جابت الدقيق، جابت الحوايج الملابس، جابت المواد الغذائيه، وكنشكرهم بزاف وكنشكروا الناس اللي مدعمين هذا الشيء، والحمد لله الناس مستافدين وكل شيء مستافد وكل شيء فرحان. وكنتمناو ان شاء الله هذه المبادره تزيد تعاود ان شاء الله مره اخرى، والله يعاون هاد الناس اللي جابوا هذا الشيء وجابوا للناس هذا الشيء يستافدوه، والناس اللي دعموا هذه الجمعيه تبارك الله عليهم والله يعاونهم الله يعطيهم الخير. والسلام عليكم.